اللهم يا ربنا علمك بحالنا يغني عن سؤالنا، وأنت تعلم إلى ما آلت إليه الأمور، فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وثبت الإيمان في قلوبنا وحببه لنا وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل قلبي من القلوب السليمة إلا من أتى الله بقلب سليم.